لسه جاي من الشغل وصاحبي جورج عمال يقصقص لي في النجيله ماشي، وانا عمال اقصقص في الورد. تعالى اوريكم. بصوا يا جماعه، انا عمال اقصقص فيهم كده ماشي. كل ده طبعا مش كويس، بشيله خالص اهو. شايفين؟ ايد يا عم ميسو ماشي. ده كل ده مش كويس، وانا عندي رش على فكره، بس ايه، هظبط الرش بتاعي وهرش كل ده ماشي. انما ده حلو وده حلو ماشي. شيل يا عم ميسو. دي حلوه. بص عمال اقصص اهو اهو اهو. ايد يا عم ميسو اهو. وجورج اهو اهو. شايفين اهو؟ جورج تونه فيش اهو. ايد يا عم ميسو. جورج شغال بضمير. بس كده عمال اظبط في حاجه كده بقى ايه عشان ايه نظبط الكلام. هنا مثلا يعني جنب الشجر هنا مثلا اهو، هنا ده شيل كل ده، شيله كده وهو ايه هيظبطه. بس كده اهو. شايفين يا جماعه؟ بنظبط الكلام. يلا حبايبي، بحبكم جدا جدا جدا. هوبا. ايه دي يا عمي؟ بصوا الاطفال بتلعب ايه. يلا سلام عليكم.